هذا ال message مباشر للجزائريين، الجزائريين النوع طاوة طاوة اللي حابين يمشيو comme supporters la Coupe d'Afrique في اسرائيل تنين المغرب المروك. نقول لكم يا جزائريين، boycottez هاد la Coupe d'Afrique، ما تروحوش la Coupe d'Afrique. لماذا؟ لان من المراريك الاسرائيليين المراركه محضرين لكم مفاجآت ما تصوروهاش. على بالك هما عندهم السيده واصله ل 48% وراهم يحضروا لكم مفاجآت. فيهم اللي كاينين الصهاينة، عطاهم الصهاينة اليهود، عطاوهم يعني طريقة باش يكونتامينيكم، باش يهدموكم، باش يضربوكم des piqûres بلا ما تحس. انت تجي داخل في الستاد، عنده piqûre معمره بالسيده، يجي يقيسك بها، وين تفيق انت تقول غير piqûre وهي ضربك ب piqûre فيها السيده. هذه عمايل الصهاينه وراهم محضرين لكم. علاش حق علاش الملك المخنث ما حبش يدير الفيزا الجزائريين؟ مهما الجزائر دارت لهم الفيزا، هما يرفضوا يديروا الفيزا الجزائريين، لانه حسن deux في 94 على ما اظن، ما نشفاش على الوقت هذاك، كان حسن deux دار فيزا الجزائريين، الجزائر دارت له la réciprocité، دارت لهم الفيزا. بصح هذا المخنث ما حبش يدير فيزا الجزائريين، عنده اهداف، لانه الشياطين ازولاي اليهود عندهم كيفاش يفكروا. يقول لك ما نديرش الفيزا الجزائريين، حنا كيما ندير الفيزا الجزائريين ما يجيوش، وتصعب عليهم باش يديبلاسيو ويجيو عندنا كسياح ولا في كاس افريقيا. بالك من بعد كاس افريقيا يقدر يبدلوا رايهم، وما ظنيش يبدل رايه. Per andare all'ospedale. Ah, deve andare sempre diritto da questo posto per girare, non lo so, per uscire da dietro la stazione. Quando vedi la stazione, dietro la stazione. Prego. واش يمكن نكمل لك؟ ما حبش يدير الفيزا الجزائريين، ما حبش يدير الفيزا الجزائريين لانه عندهم اغراض يستناو في كاس افريقيا. من بعد كاس افريقيا كاين شيء اخر راح تحصل، ولهذا الفيزا ما حبش يديرها، لان الجزائر نهار دات لهم فيزا ردوا لهم تاعنا بالفيزا وقف وسدين الحدود، parce que الجزائر تعرف واش كاين في المراركه. بصح هذا المخنث ما حبش يدير الفيزا، ولهذا يستنى باش الجزائريين تروحوا بكثره. وحده تمدوا لهم الفلوس، ثانيا يمرضوكم. شوف المشاكل دوك اللي راهي صايره في هاد la Coupe du monde تاع النساء، شوف واش صاير دوك من les coups bas والكذب وال mensonge باش يشوهوا صورة الجزائر. ولهذا الجزائريين اللي بغاو يروحوا، اللي باغيين يروحوا، كلهم طاوة طاوة ولا SMP. جميع من الجزائري يحب يروح المروك والله ما هو جزائري حر، ما هو جزائري حر. وما يدخلوش يقولوا لنا، كاين اللي يدخل ويقول لك لا ما ندخلش الرياضه، لا ما ندخلش الرياضه، لا ما ندخلش هذيك. Non، هذاك باغي يروح parce que هو باغي يمد فلوسه للمراركه، راه باغي يمد فلوسه للمراركه، لانه هو ما يقدرش يقول لك. انا عندي صديقي واحد امه مروكيه، في الاول معايا انا كان يدافع على المروك، لقاني قاصح معاه في قضيه المروك، لقاني قاصح مع قضيه اسمه، ولا العكس، ولا هو يسبهم، لانه واحد تمهم مروكيه قال لي تهرب الفلوس للمروك. المهم يا جزائريين كونوا احرار. هذا la Coupe d'Afrique راح تلعب في اسرائيل، وحنا ما عندناش علاقه دبلوماسيه مع اسرائيل، لا مع اسرائيل واحد لا مع اسرائيل اثنين. لكن انتم رحتوا ومدوتوا فلوسكم لاسرائيل، راكم عاونتوهم. ما تقوليش الكره، ما عندنا ما نديروا بالكره. واش نديروا؟ ندي coupe هذه، ديت la coupe ولا ما ديتش، واش الفايده؟ وين راهو الفايده؟ وراهي الفايده؟ هاني ديت la Coupe d'Afrique، هاني ديت la Coupe d'Afrique. هذا هيا واش نقول الجزائريين، ما تروحوش للمروك، راهو هذا un piège داروه لكم. ما داروا لكمش الفيزا لاسباب باينه. لاسباب باينه. ما داروكمش الفيزا، ماشي ما داروكمش الفيزا على عيونكم، عينيكم كحل. لا لا لا، ما داروكمش الفيزا باش تروحوا بكثره. في الحق هما لو كون جاو هما، الملك تاعهم المخنث لو كون جا هو يعني راجل، درنا لكم فيزا، ديروا لنا فيزا. احنا نطلبوا باش يديروا لنا الفيزا، احنا كجزائريين نطالبوا باش يديروا لنا الفيزا. هما لا، ما يديرلكش الفيزا ويخرجوا في المراريك. واش يقول لك باش يدافع على سيدو؟ يقول لك هادو اللي يدافعوا على الجزائر راهم ذباب. وواحد يقول لك ما كيبغيش المغرب، ما كيحبش المغرب. كل واحد كيفاش يخرج لك يقول لك انا نحب الجزائر، انا جزائري. انت كتدافع على المروك بغلط وانا ندافع على الجزائر بحق. بحق احنا ما عندناش علاقات معاكم، احنا ما عندناش علاقات معاكم، ما عندناش علاقات معاكم. علاش باغيين نحبوكم؟ هذه اللي ما فهمتهاش انا لهاد الساعه. يروحوا للحدود، les frontières، يبكيو ليل ونهار، و les frontières مقفولين من 94، من 94 قبل ما يجيش تبون، من 94 مقفولين، وهما يهضروا لك على يروحوا لهم ويجبدوا لك الغنايه ما عرفوش. هذه هما قاعدين كيما كي فرنسا واليهود، قاعدين كيف فرنسا واليهود، يحبوا مصلحتهم، يحبوا كيفاش ي profiter في الجزائر و la bonté تاع الجزائريين. شافوهم الجزائريين عاطفيين، يحبوا ي profiter فيهم. بصح هو au fond يكرهك، المروكي au fond يكرهك. كم من مروكي عاوناه، واحد ما فيهم يصلح. واحد اللي يقول لك كاينين المراركه، تلقاه المراركه تلقى 20% même pas اللي يصلحوا، اللي يعني عقليتهم ماشي تاع مراركه، تلقاهم يعني محيدين، ما هو لا معاك لا. اما la majorité كلهم جهال، كلهم اميين. في اللي انت تلقاه في عمره 20 سنة ما عرفش يكتب اسمه. رانا في 2025، تلقاه ما يعرفش حتى يكتب اسمه، ما يعرفش حتى يكتب اسمه في عمره 20 سنه، في عمره 19 سنه. تقول له علاش ما قري؟ الله لا ما قراوني، الله لا لا ما قراوني، الله لا ما قراوني، الله لا ما لا ما قريت انا، الله ما كنكره انا. خويا ما كيكراش، امي ما كتكراش، بابا ما كينكراش، جدي ما كيكراش. وكيفاش عرفت باللي كاين العالم هذا وكاين الخريطة وكاين هذه؟ الله لا الله لا، ولد خالتي اللي كان لي روح له. انا بكل صراحه، بكل صراحه، مع ال boycott هاد la Coupe d'Afrique. ما تروحوش، راكم رايحين ترجعوا مرض ورايحين يمرضوكم عقليا، يجبدوكم كيما هاد القضية تاع السكوتش. ما يجبدوا لكمش قضية السكوتش، المرة الجاية اكثر من السكوتش، الخطا يدير لكم اللصقه، الخطا يدير لكم اللصقه ماشي السكوتش. المرة دي دار لكم السكوتش، الخطا الجايه، parce que هما كيما القجع السكايري اللي يحكم بلاصتو ب 30 مليون دولار باش يحكم ال poste اللي راهو فيه. هما عندهم تفكير المراركة en général عندهم تفكير تاع حمير، ما يعرفوش يفكروا. يجيبوا لك يحطوا لك الكاميرات في وسط les hôtels باش ي espionner وك. لقاو des hôtels في مراكش الدعاره، tous les hôtels حتى فيهم. دخلت وحده une américaine، une actrice américaine، دخلت لتما لقات حاطين لها في داخل tableau caméra يصوروا فيها. واش دخلها هذيك تما؟ جايين تعسوا فيها، جاية touriste هما باش يتزوها. هذيك مرة اخرى يجبدوا لها l'archive، لا عرات يعريوها ينعيو كيما كانوا يديروا مع المراركه. la majeure partie تاع les journalistes marocains متهومين بالدعاره، متهومين بال violence تاع sexuelle، يتهمهم غير بحوايج اللي تافهة خامجه، ما يتهموش حوايج فيه تبرير، مبررين، حوايج باينين، داير حاجه، قاتل، سارق، دي لا يصورك. هذه هي الذكاء تاعهم، هذه هي الاخرى كما المخابرات الحموشي. اغبياء، شعب غبي، شعب غبي، يتهمك، يحط لك معاك ويحط لك كاميرا يصورك، يصور لك قلاويك، يصور لك كل شيء. هادو هما هاك. والجزائريين هاد اللي رايحين يقول لك يروحوا. لكن رحتوا تما لهاد la Coupe d'Afrique والله ما يكون جزائريين، parce que راح تخسروا حوايج بزاف. تعطيهم فلوسكم وحده، تعاونوهم في الاقتصاد تاع تصرفوا، تروحوا انتم تصرفوا، تعطيهم فلوسك. Deuxièmement، تجيبوا المرض من تما، تجيبوا السيدا وتجيبوا امراض اخرى. Troisièmement، تجيبوا المشاكل بلادكم، parce que الجزائر تبون ماهوش تبون، تبون ما عندوش دخل والحكومة ما عندهاش دخل فيكم. كي تروحوا تما ما تبقاوش من بعد تجيو تشكيو وتقولوا تبون ما عاوناش، حنا ديروا لنا. هو ما قالكش روح انت للمروك، تبون ما قالكش روح، الدولة ما قالتلكش روح، الشعب الحر ما قالكش روح، انت اللي رايح، انت اللي رايح. علاش تروح حتى باش تدافع عليك الجزائر؟ هما الاوروبيين واش يديروا كي يشوف بلاد non crédible؟ واش يديروا؟ يقول له شعبه، يقول له يا شعبي ما تروحش، يا شعبي boycott هاد البلاد هادي، ما تروحش فيها. الشعب يسمع عليه، الشعب يسمع عليه. Les Anglais يقول ما تروحوش المروك، les Américains يقولوا ما تروحوش المروك، ما تروحوش، boycottez هاد البلاد. الشعب يسمع. اما انتم كي الحيوانات يهضروا معاكم، يقول الدولة تقول لكم ردوا بالكم، تقول تجيو الله الكره هذه، هذه الكره، واش دخل الكره في؟ Non، هما السبب، تكون الكره سبب، ما يقدرش يجيبك بطريقة اخرى باش تروح انت تمد فلوسك وتجيب المرض وتجيب المشاكل لبلادك، تجيب المشاكل لبلادك الجزائر. من بعد تقولوا ما حبوش يعاونونا. انا نقول للحكومة تاعنا، جميع من اللي يروح المروك ما تعاونوش، ما تعاونوش، خلوه يموت ي crever تم، parce que هما حان يحبسوا، يديروا des arrestations، يديروا مشاكل فيها الموتى، يكونوا الموتى، يكونوا الموتى. واش يدير لك هو دوك؟ يقول لك انا négocier معهم. المراكا باغيين باش ي négocier négociation directe مع الجزائر، والجزائريين، الحكومة الجزائرية ما تعطيش قيمة للمروك. تنهضر معاهم كيف الجزائر ت négocier مع دوله، مع دويلة ما تسهلش حتى الاحترام. الجزائر ما ت négocier ش باش تقول تطلق خامج، تطلق خامج، خامج مشى للمروك يشوف الدعاره في المراكش. ما ت négocier ش، ما ت négocie. Déjà حكموا عندها دركا 7 سنين ولا 8 سنين، كانوا حكموا، دخلوا الحبس طفل صغير في عمره 16 سنه، حكموا عليه عام ونص، تهموه بالاغتصاب على طفل قد هذاك، كان يدير اللوائح الشراعيه هذه. ولا المراكه فيهم الخبث، خبثة كلهم. ماشي تقول لك كاينين يقول لك لا لا، ماشي لا، كلهم كيف. انا في اوروبا نعرفهم مليح، نعرفهم مليح في اوروبا. ما كانش فيهم اللي يقول لك مليح، ما كانش مروكي مليح. اللي يقول لك كاين مروكي مليح غلط. انا كان نشوف، كنت نشوف المراكه يصلي معاك جنبك، جنب الجنب ويخدعك، جنب الجنب ويسرقك، جنب الجنب ويكذب عليك. ما تيقوش يا جزائري، ما تروحوش ال Coupe d'Afrique، boycottez هاد ال Coupe d'Afrique، تربحوا راحتكم، تربحوا الراحة تاعكم، تربحوا فلوسكم، vous épargnez الجزائر من المشاكل مع هذا الدويله الصهيونيه، والناس يكون في راحتها. ما نروحش la Coupe d'Afrique وما نلعبوهاش، خلاص. ما تروحوش، ما تروحوش، ما تروحوش جزائريين، ما تكونوش سذاجه، ما تروحوش، ما تروحوش لدولة كيما هاد الدويلة هاد الصهيونية. أنا عندي الفرضية، المروك ما نثقش فيها وما نثقش في المراكا en général. En général كاين 15% بالك تلقاهم يصلحوا، 15%، majorité كلهم اميين جهال، ما يقراو ما يكتبوا، وعندهم هضره وحده، هي عندهم هضره وحده: الجنرالات، شنقريحه، تبون، الاخرى سميها لي انت، خاصهم البنان، يديروا الصف على هذه، العدس، الملح، السكر. ما عندهمش، parce que هما هاد الشيء اللي يهضروا فيه، هما هاد الشيء اللي يهضروا فيه المراريك ماهوش من مخهم، هما يسمعوا من الاخرين. مروكي يهضر هضره هذاك يحفظها، parce que هما ما عمرهم ما يهزوا الجريدة يقراوها ولا ما يقراوش. نشوف فيهم يكتبوا لك في les réseaux sociaux بالدارجه، بالدارجه، يكتب لك العربية وهي دارجه، العربية بعد هي دارجه. يقول لك كا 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 ناكل كا نسمع كا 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 كا. ما كاينش في العربية كا كا كا، وما كاينش في العربية دابا دابا. وما كاينش في العربية خيزو، ما كاينش في العربية خيزو، ما كاين. هو يكتب عربية ويقول لك يحسب روحه قاعد يكتب في العربية مليح، اما في اللغة الاول، اللغات اخرين ما نقولكش، ما نقولكش. شعب ما يشبه للشعب، وتلقاهم يطالبوا، يقول لك يطالبوا حلوا لنا الحدود، طوا طوا، لان حل الحدود يجي في مصلحتهم هما، ماشي في مصلحة الجزائريين. التقارب في مصلحتهم هما، parce que هما يوليو عندهم علاقات مع اسرائيل وعلاقات مع الجزائر. صافي يدير عندهم زوج علاقات، يستفادوا من الجزائريين ويستفادوا من اليهود ويستفادوا من فرنسا. هما العلاقات عندهم غرض به، ماشي حب للجزائريين ولا حب للجزائر. يحب يرتاح، يحب هذوك اللي ما يخدموش تاعو يجيو للجزائر يخدموا، يولي profiter فيك كما كان ي profiter بكري بيك كي كان الله لا يرحمه بوتفليقه العصابة هذه هي. في النهاية الجزائريين، ما تروحوش la Coupe d'Afrique هذه، حكموا فلوسكم، خبيو فلوسكم، خليو فلوسكم، عاونوا روحكم بهم انتوما، عاونوا والديكم. ما تروحوش لتم يقتلوكم ولا يديروا يمرضوكم بالسيده وترجعوا للجزائر تشكيو على الدوله، تقول هي دولة انت ما عاونتيناش كي حكمونا المراكه. الدولة ما راهيش قالت لكم روحوا، الدولة ما هيش هي السبب، السبب هو انتم اللي رايحين عندهم. انا ما نزورش المروك، لو يعطيوني ما نعرف واش ما نروحش ليها. سمعت ان فرنسا كي نروح ليها، لا رحت فرنسا زيارة ليها، ماهيش في الدرجة تاع المروك. عمري ما بت في اوتيل تاع فرنساوي، عمري ما كليت عند فرنساوي، ناكل غير عند الجزائريين، نبات في les hôtels تاع الجزائريين. وفي اللبسه نشري من الطليان من اللبسه. عمري دوكا قداش سنة ما عمري ما شريت حاجة شليقه تاعهم هما. وحتى كي نلقى حاجة تاع فرنسا في بلاد اخرى ما نشريهاش، نلقاها made in France ما نشريهاش. عمري ça fait très longtemps عمري ما لبست تاع فرنسا، وعمري ما شريت حاجة تاع فرنسا، عمري ما شريت، وعمري ما نمد فلوسي الفرنساوي. نديرهم كيما المراركه، نديرهم كيما المراركه، نديرهم كيما المراركه.